كتعاني من امتلاء ذاكره الهاتف، عندي لك الحل. السلام عليكم ورحمة الله خوتي. في هذا la vidéo غادي نوريك الطريقة باش تمسح كاع الملفات الزائدة في التليفون ديالك واللي كيخليو الهاتف كل مرة يطلع لك message انه الذاكرة ممتلئة. اذا ما عليك تتبع معايا هذا الفيديو من الاول حتى الاخر وغادي نوريك الطريقة سهلة. وإلا عندك التليجرام كذلك، وهذا الشيء اللي غادي نوريك غادي تطبقوا على التليجرام والواتساب لانه هما يعني السبب الرئيسي في امتلاء ذاكره الهاتف. وشي حاجة اخرى غادي نوريكم في هذا الفيديو ان شاء الله. اولا غادي ندخلوا لمدير الملفات ال dossier صفر، غادي نمشيو للبحث، غادي نكتبوا على الكلمات اللي هي MSG وغادي يطلعوا لنا الملفات هنايا. غادي نديروا عليهم العلامة كاملة وغادي نمسحوهم بلا ما تخاف بلا والو، لان الملفات اللي كيجعلوا ذاكره الهاتف تمتلئ بسرعة. الخطوة الثانية كما العادة غادي نمشيو لمدير الملفات، ها هو ال dossier صفر، ومن بعد غادي نمشيو لهاد ال dossier هذا وغادي نهبطوا لل dossier اللي عندنا في التليفون وغادي نمشيو للتليجرام. غادي نضغطوا على التليجرام كما كتشوفوا، غادي ندخلوا les images كما كتشوف شحال les images عندنا التصاور. يعني التليجرام الا دخلتي ليه لل groupe هكا automatiquement كي télécharger لك كاع ديك التصاور واي حاجة كاينه في التليجرام كي télécharger ها لك يعني بسرعة. كما العادة غادي نحددوا على التصاور ديالنا كاملين وغادي نمسحوهم هكذا. غادي نلقاو يعني غادي نكونوا خففنا على التليفون. كما شفتوا غادي نديروا نفس العملية على الاوديوات والفيديوهات اللي عندنا في التليجرام. كما كتشوفوا ها انتم الفيديو، كندخلوا ال dossier الثاني عاوتاني وغادي نمسحوا. يعني عملية سهلة جدا واي واحد غادي يمكن له يديرها. وكذلك على الواتساب، الملفات الواتساب نفس الشيء. غادي نمشيو عاوتاني للواتساب، ال dossier ديال الواتساب، غادي نمشيو ل data، راه تلقاو واحد الملف مبدي ب data، غادي نضغطوا عليه حتى هو كما العادة غادي تمسح دوك الملفات بلا ما تخاف ما والو. وغادي تشوف stockage ديال الهاتف ديالك، ديك الساعة تلقى stockage يعني راه مزيان هكا. يعني كتكون مسحتي يعني الملفات الزائدة اللي ما عندهم حتى يعني اللي كيعمروه الهاتف هكا. كنتمنى الفيديو يعجبكم، نشوفكم في فيديو جديد. ما تنسوناش واحد ال like والاشتراك في القناة، وشكرا لكم.